تقول مستحيل ان انت تعيد السنه تاني. ده معناها ان احنا قدامنا مسارين بس، يا اما تمسك في اخر فرصه وتحاول ان انت تلم كل اللي فاتك وتحل مصادر كويسه وتحل عدد اسئله كويس وتراجع وتدخل امتحاناتك، يا اما هتفضل لحد اخر السنه ما بتعملش حاجه جديدة وما بتحاولش تلحق نفسك، وهنوصل نهايه السنه هتبقى برضه النتيجه مش مرضيه بالنسبه لك، وغالبا هنوصل لنفس الحل اللي انت بتهرب منه، ان احنا نعيد السنه. الحاجه اللي انا متاكده منها ان اكيد طالما انت هتبدا من دلوقتي الموضوع هيبقى احسن من ان انت هتبدا متاخر عن كده. اكيد النتيجه هتبقى احسن لو حاولت. طيب بسيط عن انت بتقول ان متاكد ان انت مش تلحق كليه طبيه، انت ما تعرفش ربنا شايل لك ايه، وما تعرفش انت ممكن اساسا ربنا يكرمك ازاي لو بس حاولت. ممكن يكون بس اللي واقف بينك وبين الكليه اللي انت عايزها دي ان انت تبدا من دلوقتي وتذاكر وتعمل اللي عليك لحد اخر لحظه. في ناس كتيره جدا كانت بادئه السنه اساسا ماشيه بالراحه وبتيجي من الوقت ده وتشد جامد جدا لاخر السنه وتجيب درجات كويسه جدا، هي ما كانتش متخيله ان هي توصل لده. على فكره انا سمعت قبل كده قصه دكتور بدا في شهر واحد وجاب مجموع طب بشري عادي جدا، فاذا كان هو قدر يعمل ده انت اكيد تقدر تعمل ده. الفرق بينك وبينه بس اللي ممكن يخليه هو وصل وما يخليكش انت توصل ان انت ما تلتزمش الالتزام اللي هو التزم بيه. الناس اللي بدات السنه متاخر صعبت على نفسها، بس المهم ما بقتش مستحيله. نصيحتي ليك ان انت تبدا تاخد كل فصل على بعضه، تسمع الشرح مجمع على الفصل، تقرا كويس الشرح من المصدر اللي انت هتذاكر منه واللي هتوحد مذاكرتك منه حتى ليالي الامتحان عشان ما تشتتش نفسك في مصادر. اقرا بتركيز والحاجات اللي عايزه حفظ تحفظها وتحل مجمع على الفصل، لان مفيش وقت ان انت تحل على درس. على فكره المراجعه بتعلي من مستواك جدا وبتظبط كلام كتير قوي، فانت تحاول تلم اللي متراكم بسرعه وان انت تلحق درسين شغالين فيه دلوقتي وتحاول ان انت تخلص معاهم، لان المراجعه فعلا نقطه فاصله في ثانويه عامه. سلام.